بعتي برودوي واحد وربحتي 22 دولار وحيدتي منها لي فخي ديال شوبيفاي وديال سترايب اند باي بال. ولا الدراري رجعت مع فيديو جديد هاد المره. اخر ما كاين في التجاره الالكترونيه من بعد ما وصلوني بزاف ديال لي ميساج من الدراري وبنات اللي كيقولوا لينا حنا جالسين في الدار في هاد لا بيريود بغينا نبداو التجاره الالكترونيه. باغ كونطخ عرفنا كيفاش نديرو ستور، عرفنا كيفاش نبيعو فيسبوك، مي شنو هو لو برودوي اللي نقدروا نبيعو، شنو لو برودوي اللي وينينغ اللي غادي نحطوه في ستور ديالنا وغادي يجيب لنا بزاف ديال المبيعات، شنو هو لو برودوي اللي يكون اونيك ما يكون عند حتى شي واحد، وبيان سور مي غادي نحطوه عندنا في ستور غادي يجيب لنا بزاف ديال المبيعات. سو اليوم جيت باش نبريزونطي واحد التول اللي هو تري امبورطون بالنسبه للدراري المبتدئين وبالنسبه حتى للدراري اللي ديجا بادين في هذا الدومين ديال التجاره الالكترونيه سواء دروب شيبين سواء سي او دي. سو هاد التول غادي يعاونهم بزاف باش انهم يلقاو بيان سور البرودوي او المنتوج الرابح اللي غادي يقدر يحطوه وغادي يجيب لهم بزاف ديال المبيعات. وبالنسبه ديال الدراري ديال الدروب شيبينغ غادي صافي بركه ما تبقاش تخسر في الفلوس ديالك في سباي تولز. سو بهاد التول غادي تقدر دير بزاف توفر بزاف ديال الفلوس وتلقى بزاف ديال لي ريشيرش اللي غادي ينفعوك في التجاره ديالك. سو من بعد ما غادي تلقى الوينين برودكت، سو في هاد التول هذا غادي تقدر دير بزاف ديال سيمولاسيون، دير واحد لا سيمولاسيون باش انك تعرف بشحال غادي تقدر تبيع هاد البرودوي، شحال الربح اللي غادي يبقى لك صافي من بعد ما غادي تخلص كاع الفيز كاع لي فخي ديال سوا ديال الستور ديالك الا كنتي خدام شوبيفاي، سوا ديال الفيز ديال باي بال او سترايب، وحتى الفيز ديال بشحال غادي تصيفط داك البرودوي للكليون اللي غادي يستقبلو بيان سور. الوغ هاد التول او ليكستنسيون اللي غادي نوريكم اليوم اللي هو سميتو ازيفاي كي تي بريزونتي باغ الغني عن التعريف بيان سور سي محمد القرني. سو كيفاش غادي نلقاو هاد التول؟ تو سامبلومون غادي تدخل جوجل غادي تكتب ازيفاي اكستنسيون دير فوالا، من بعد غادي دير اجوتي ا كروم اجوتي ليكستنسيون فوالا كيكون اتوندي باقي ما تاجوتاش فيريفيكاسيون اون كور سي بون سي ديجا اجوتي. كندخلوا هنا علي اكسبريس. لا كونديسيون الوحيده اللي كاينه بيان سور هاد التول اللي هو غراتوي فابور. الحاجه الوحيده اللي خاص يكون هو خاص يكون عندك كونت في علي اكسبريس. دونك حنا غادي نقلبوا في علي اكسبريس باش نلقاو الوينين برودكت ديالنا. خاص يكون عندنا كونت، سي تري سامبل دير سانسكرير. غادي تدخل لادريس ميل ديالك ولو مود باس. انا ديجا عندي لو كونت غادي ندخل ديريكتومون سو كونيكتي. نو جو في با انجستري. الوغ اون فوا كنتكونيكطاو في علي اكسبريس الانترفاس اللي كتبان لنا هي هذه. كتشوفوا هي بليزيور شونجمون. نقدروا كاع نكومباريو هاد لاباج ديال علي اكسبريس قبل ما يدار ليكستونسيون من بعد. كما كتشوفوا هنايا قبل ما نديروا ليكستونسيون كتبان لكم لاباج ما فيها حتى شي انفورماسيون اللي زايده. اون فوا كتراجوتي ازيفاي كتقدر تشوف بلي تزادوا بزاف ديال لي زوبسيون اللي تقدر تشوف بزاف ديال لي زانفورماسيون هنايا. الوغ اول حاجه اللي اهم حاجه اللي وبيان تثير الانتباه ديالنا هي لا بار دو ريشيرش. هنايا و تو بو كليكي بور شيرشي طون نيتش اللي بغيتي. كتقدر تلقى كاع لي نيتش وكتلقى لي كاتيجوري. هنا تقدر تشونجي لا لونغ. باغ اكزومبل ما كنتيش كتفهم بزاف فرونسي ولا اونغلي تقدر دير لاغاب وكيبان لك. باغ اكزومبل حنا غادي نختاروا الساعات، ديروا ساعات نسائيه كدير rechercher les produits. So une fois rechercher les produits كيبان لك les produits يلاه تزادوا avec bien sûr les vidéos les photos هنايا. كتشوف شحال نومبر د كوموند اللي داروا في هذا البرودوي، كتشوف شحال فافوري، كتشوف الريتين ديالو لا نوت ديالو بيان سور، كتشوف لي بيان سور لي زافي ديال لي زاشتور. هنا باغ اكزومبل بغيتي هذا البرودوي تخدم عليه خاصك فيديو تقدر تاخذو من هنايا. كاينه لا بوسيبيتي باش تيليشارجيه. فوالا هنا كيبان لك لا فيديو. فوالا كيف ما كتشوفوا كاينين حتى لي فوتو وكتبقى هنا تشيرشي على لو برودوي اللي كونفونابل بالنسبه لك. كتشوف لي باي ديال لي زاشتور، كتشوف ليفريزون واش علي اكسبريس تشاينا بوست اي باكيت على حسب. كتشوف كاع لي ستاتيستيك ديال هاد لو برودوي باغ كوموند او بيان باغ فافوري او بيان باغ نوت. دونك على حساب داكشي نتوما اللي بغيتو. من بعد شنو كيجي بروغريسيون دي برودوي. هاد بروغريسيون دي برودوي اللي تري امبورطونط. المهم انا غادي نحاول نردو اون فرونسي مي سي بون نخليه بالعربيه.
نورمالمون هنا كتشوف لي نيتش، كتشوف بورسونتاج ديال لي نيتش اللي تزادوا فيهم لي برودوي ولا لي برودوي اللي كيتباعوا. باغ اكزومبل الاجهزه المنزليه كنقدروا نشوفوا تزاد بورسونتاج ديالها باغ بلس 28.8%، يعني تزادوا دي برودوي هنا ولا لي برودوي اللي كاينين هنايا كيتباعوا. نقدروا باغ اكزومبل نختار باغ اكزومبل ولا لي برودوي اللي كيتباعوا باغ كوموند ولا بيان باغ فافوري. باغ اكزومبل كاين هذا البرودوي اللي يقدر يكون كتشوفوه بزاف منكم فيسبوك، بزاف الناس خدامين عليه، سي كو تقدر تحط هاد لو برودوي. المهم نقدروا نشوفوا كاع لا فيديو الا بغيتو. فوالا الفيديو خدمات. هاد لو برودوي اللي كندير بوز وهاد الايام سي كو تقدر تلصق به اي حاجه بغيتي كيف ما كتشوفوا. سي ان تري بون برودوي. ما علينا، المهم نتوما تقدروا تشاشيو تشوفوا لي فيديو تراجوتيهم، تقدر تختار هاد البرودوي تحطو عندك، تلقى لا فيديو هو ديسپونيبل تاخدو، كتشوف لو بري ديالو، كتشوف الفافوري البروغريسيون اي لي كوموند. دونك ليسونسيال من هاد بروغريسيون دي برودوي هي انك كتقدر تشوف، نرجعو هنايا، كتقدر تشوف بروغريسيون ديال لي نيتش. كاينه عاوتاني recherche des vendeurs. دونك بويسكو انا اختاريت هاد لو برودوي، مي لوسكو جو كليك هنايا recherche des vendeurs غادي يطلعوا لي فوندور اللي كيبيعوا هاد البرودوي اللي انا مختار ديجا اللي انا فيه. كيبينوا لك هنا بزاف ديال لي فوندور، السميات ديال لي ستور ديالهم، كتشوف ريتين ساتيسفاكسيون ديال لي بيان سور ديال لي كليون. هنا كتقدر تشوف ليفالواسيون دي زاشتور، بليزيور انفورماسيون شيبينغ على اي حاجه ومين من تشاينا. وكتقدر تشوف هنا سميات، اللي عندك شي سميه ديال شي فوندور تقدر طابيه هنايا. كاينين بليزيور اوبسيون هنايا اللي تقدر بيان سور تراجوتيهم نتايا على حساب لي ريشيرش اللي بغيتي دير. المهم ليسونسيال هو انك تقدر هنا تلقى كاع لي فوندور بيان بليزيور فوندور بليزيور ستور اللي تقدر تشيكيهم وتشوف لي ستور ديالهم وتشوف لا ديفيرونس ديال الثمن ما بين الاول وما بين الثاني. هيستوريك نافيغاسيون سي تري سامبل، كتشوف ليستوريك ديال داكشي اللي بيان سور لي ريشيرش اللي درتي نتايا هنا في علي اكسبريس باش كتقدر ترجع ليهم من بعد. برودوي فافوري ملي كتدخل هنايا، باغ اكزومبل عجبك هاد لو برودوي كنتي نتا كدير لا ريشيرش، بالك هاد لو برودوي انتريسون، كدير اجوتي اون فافوري، باغ لا سويت كيتزاد في هاديك لا باغ. لوغسكو تو كليك هنايا كتلقى لي برودوي اون فافوري وكدير سويفي ديالهم، كتقدر تشوف السويفي ديالهم من هنايا. هيستوريك نافيغاسيون، بيان سور انا هادو لي برودوي اللي كنت قلبت عليهم اللي كنت شفتهم ديجا من قبل، كيبين لك هنا ليستوريك ديالهم باش تقدر انت تشوفهم. اللي كان اون فافوري كديرو كدير سويفي ديالو، سويفي ديال لي كوموند. أه... كيجي سويفي د كوموند. هاد سويفي د كوموند من كديروا دي كوموند في علي اكسبريس، لي كوموند ديالكم كتقدروا ديروا سويفي ديالهم من هنايا. كاع لي كوموند اللي درتو كتشوفهم واش بيان سور تشيبا وباقين فين وصلوا، كتشوف تراكين نمبر، كتشوف اي معلومه على دوك لي كوموند اللي درتي انت في علي اكسبريس كتقدر تشوفهم هنا. انا ما درت حتى شي كوموند دونك عندي زيرو كوموند هنايا. وكتقدر تشوف لو باركور ديال لي كوموند ديالك بيان سور من هنايا. الوغ من بعد كيجي paramètres du simulateur de CA. هاد لو بارامتر لي بلو امبورطون اللي عجبني بزاف في هاد ليكستونسيون كامل، وهو اللي غنخليه هو الاخر باش غادي نشرحو، حيت هو المفاجاه ديال هاد ليكستونسيون، المفاجاه ديال هاد لا فيديو. الوغ باغ لا سويت كنجيو لو ميليو ديال لا باج، كنقدروا نشوفوا هنايا كاينه ستاتيستيك دو فونت. لاسكو تو كليك كتشوف ستاتيستيك دو فونت ديال هاد لو برودوي اللي حنا فيه، ديال هاد لا مونطخ اللي حنا فيها، كتشوف شحال ديال لو برودوي تباعوا باغ جور. باغ اكزومبل ici le 18/5 le 18/5 تباعوا 8 كوموند. كتقدر تشوف بيان سور السويفي ديال لي كوموند اللي تباعوا من ديال هاد لو برودوي بيان سور. كتقدر تشوف لي بيي اللي شراو، هنا كتشوف روسيا هما اللي شراو بزاف هنايا. هنا كتشوف بيان سور ليفوليسيون ديال الفافوري ديال البري وديال لا نوت. باغ اكزومبل ديال البري نشوفوها، دونك ça va prendre du temps باش تشارجا. ايفوليسيون ديال لا نوت توجور 5/5 وغادي كتطلع. دونك هنا كتقدر تشوف بيان سور لي ستاتيستيك ديال لو برودوي وشحال تباعوا ديال لي كوموند، وكتشوف لي بيي اللي هما انتريسي بهاد لو برودوي، كتلقى هنا روسيا واليو اس واليو كي دونك ايتترا. باغ لا سويت شنو كيجي برودوي سيميلار شي لي زوتر فوندور. هاد ليكستونسيون كيخليك تشوف بيان سور لو ميم برودوي، تقدر تقلب عليه بيان سور على دوطخ فوندور ابار هاد ستور اللي حنا فيه دابا. كتقدر تشوف دوطخ فوندور كتكومباري لي بري ديالهم بيان سور. كتشوف دوطخ فوندور اللي طلعوا بلاتي نتسناو غير تشارجا. فوالا هما طلعوا
طلعت لا مونطخ بحالها تقريبا ولا هي نيت كتباع عند دوطخ فوندور كتشوف لا ديفيرون ديال البري و ديفيرون ديال لي كوموند بيان سور وكتشوف لي ستاتيستيك من هنايا كاع لي ستاتيستيك دونك ما تقدرش نتايا باغ اكزومبل لقيتي هاد لو برودوي ماشي بالضروره تشري مع هاد لو فوندور تقدر تشارجي دوطخ فوندور تكومباري لي بري وكتاخد لو بري اللي هو كونفونابل بالنسبه ليك وواحد لوبسيون اللي هي زوينه بزاف عاوتاني كاينه غوشيرشي لي برودوي سيغ لي زوطخ بلاتفورم sur les autres plateformes par exemple هاد لو برودوي حنا دابا في علي اكسبريس كتقدر تقلب عليه في ايباي ولا في سي ديسكاونت امازون جوجل شوبيفاي وتوجور هادي علي اكسبريس اللي حنا فيها ديجا دونك تقدر باغ اكزومبل هاد لا مونطخ نقلب عليها انا في امازون ولا شوبيفاي نشوف الدراري اللي ديجا خدامين عليها ولا لي دروب شيبر اللي ديجا خدامين على هاد لو برودوي وحاطين ستور ديالهم في شوبيفاي دونك كنقدروا نقلبوا عليه من هنايا انا غادي نقلب على هاد لو برودوي في باغ اكزومبل شوبيفاي كنشوف كنلقى بلي ديجا هاد لو برودوي خدامين عليه بليزيور بيان سور دروب شيبر كتقدر تلقاه هنايا تشوف لو بري ديالو شحال دايرين ليه تكومباريه مع لو بري ديالك تقدر دير نتا بري اللي ناقص عليهم باش هكا يجيوك مبيعات كثر دونك سا ديبون مي ليسونسيال سي كو تقدر تقلب على هاد لو برودوي في دوطخ بلاتفورم كوم ايباي ولا سي ديسكاونت امازون جوجل و بيان شوبيفاي شي حاجه اللي زوينه بزاف الوغ من بعد شنو كيجي تيليشارجمون دي زيماج سيمولاتور دو سي ار نخليه هو الاخر كيف ما قلت téléchargement des images du produit des acheteurs هاد لوبسيون فاش تقدر تنفعك باغ اكزومبل نتايا بغيتي تحط في الستور ديالك دي زيماج ديال هاد لو برودوي تقدر تجي تاخذهم من هنايا دي فوتو بروفيسيونيل سينون تقدر تاخذ دي زيماج ديال دي زاشتور بيان سور بزاف غيقولوا فاش غينفعونا غينفعوك باش تحطهم في الستور ديالك هكا باش الناس اللي غيبغيو يشريو من عندك غادي يشوفوا ان البرودوي ديالك بصح كيتباع والناس كيجربوه وكيعجبهم يعني صور حقيقيه ماشي غير دوك التصاور اللي هما بروفيسيونيل مي صور حقيقي ديال الناس اللي كيبيعوه ولا بالناس ديال الناس اللي كيشريوه وكيجربوه دونك هاد التصاور هادو ولا هاد لي فوتو غادي انكوراجيو بزاف الناس باش يشريو من عندك حتى نتايا باغ لا سويت هنا كتلقى افي اي زيماج ديال لي زاشتور فوالا كتلقى لي زافي ديالهم هادو بالنسبه لك انت اللي غادي تشري كتشوف لي زافي هنايا من ميريكان من روسيا من سبليون كتلقاهم ها هما حاطين لي زافي ديالهم حاطين ريتين لا نوت اللي هي 5 كتشوف حاطين لي فوتو دونك شي حاجه اللي زوينه اللي غتخليك انت تانكوراجيك باش تشري من هاد الستور باش تحطهم في الستور ديالك من بعد ندوزو دابا السيمولاتور احسن حاجه كما قلت لكم اللي عجباتني ولا المفاجاه ديال هاد لا فيديو الوغ هاد السيمولاتور كتلقى هنا لو بري ديالك لو بري باش غادي تشري بيان سور هاد البرودوي من علي اكسبريس ب 12.30 ولا ب 12 دولار هنا لو بريفيكس كويفيسيون ملتيبليكاتور هنا كدير بشحال باغي تبيعو دير كويفيسيون ملتيبليكاتور بشحال باغي تبيعو باغ اكزومبل بنبيعو انا ب 3 فوا الثمن ديالو كندير فوا 3 كتعطيني هي 36.90 هنا الا بعت برودوي جا واحد شراه من عندي ها هو الربح ديالي انايا هي 21.84 من بعد ما حيدت بيان سور لي فخي هادي ديال فرنسا لي بلجيك لي تي في اللي كيخلصوهم حنا مهم في المغرب غادي نديرو 0% حيت ما غادي نخلصوا على حتى شي تي في بالنسبه للناس اللي في فرنسا وبلجيك غادي كيراجوتيو هاد البورسونتاج على حسابهم همايا هادو لي فخي ديال شوبيفاي هو ستور اللي انت غادي تحط فيه بيان سور البرودوي ديالك غادي تشوف شحال البورسونتاج اللي ياخذ منك بيان سور هاد البرودوي باش يتباع شحال غادي تخلص نتا شوبيفاي حيت كما كيعرفوا الناس شوبيفاي كتخلصها ب 30 اورو بيان 30 دولار في الشهر سو انت على حسب شحال تخلص ليهم الا كنتي داير انت ستور ديالك ماشي في شوبيفاي ديرو في ستور ديالك في يوكان وبيان في ستور في وو كوميرس بيان سور ما غاديش تخلص حتى شي حاجه غدير 0% بيان سور غيتبدلوا لي ستاتيستيك هادو الفيز وبيان لي فخي ديال سترايب ولا باي بال على حسب انت باش خدام هكا كل برودوي شحال غادي تخلص عليه ولا كل مبيعه غادي تبيعها وغادي دوز بالنسبه لهادو الناس اللي خدامين على الدروب شيبينغ شحال غادي يخلصوا ديال لي فخي هنا تقدر تختار الوغ هنا كيبان لك التوتال الا بعتي برودوي واحد سينو الا كنتي بعتي هاد لو برودوي باغ اكزومبل جا واحد غيشري من عندك هاد لو برودوي ودرتي ليه ريدكسيون ديال موان 10% موان 10% ها شحال غادي تربح لك شحال غادي يبقى لك من هاد لو برودوي اللي بعتي 20 اورو 20 انت شريتي ب 12 30 غتبيعو ب 36 اورو 90 درتي ليه ريدكسيون ديال 15% ولا لو بري ديالو هو 31 36 ها شحال غادي تربح اوكي هنا لي ستاتيستيك هنا شحال غادي المهم الارباح ديالك كل ما درتي ريدكسيون
باش تعرف يعني قبل انت ما تحط داك لو برودوي غادي دير واحد سيمولاسيون باش تعرف راسك واش رابح ولا خاسر. داكشي علاش قلت لكم هاد السيمولاتور هذه هي احسن حاجه عجباتني كو غادي تعرف راسك واش رابح ولا خاسر قبل ما غادي تحط لو برودوي يتباع في الستور ديالك. الوغ هنا غادي تقدر تشوف باغ اكزومبل درتي واحد لوفر ان اشتي دوزيام غراتوي، غادي تشوف شحال غادي تربح 11.53. ولا درتي ان اشتي دو غراتوي هنا غادي تخسر بيان سور حيت ما يمكنش لك تعطي دو يلاه شري واحد موان دونك هنا خاسر. دونك ما ننصحكمش انكم ديروها. احسن اوفر هي دو اشتي تروازيام غراتوي، هي اللي كتبقى لك فيها 35.62. هي احسن اوفر اللي تقدر تلقاه هنايا، هي ان دير دو اشتي تروازيام غراتوي اكسيتيرا. تقدر تشوفوا هنايا بيان سور لي زوفر الاخرين اللي كاينين على حسب انت شنو بغيتي دير وكيفاش بغيتي تبيع. الوغ كاينين هنا بزاف دوطخ ستاتيستيك دوطخ انفورماسيون اللي غادي نخليكم نتوما بيان سور تقلبوا عليهم تكتشفوهم. ما بغيتش نطول في هذا الفيديو بزاف، المهم ليسونسيال هو هذا. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا معايا في هذا الفيديو، وجيسبر بيان سور هاد ليكستونسيون تكونوا بيان سور تستافدوا منه او ماكسيموم، وغادي يدعمكم بيان سور الناس اللي ديجا بغاو يبداو غيدعمكم باش انكم تلقاو لي برودوي ديالكم الوينين برودكت باش انكم تدعموا وتبداو بيان سور في التجاره الالكترونيه. بالنسبه للناس اللي ديجا بادين هاد ليكستونسيون غادي يوفر عليكم بزاف ديال الفلوس باش على سباي تولز اللي غادي تبقاو نتوما تسبايو وتخلصوا. هاد التول غادي يخليكم تختاروا البرودوي ديالكم في النيتش اللي كيعجبكم وديروا ليه بيان سور سيمولاسيون باش تعرفوا شحال الثمن ديالو. جيسبر انكم تكونوا استفدتوا. المهم تلقاو في فيديو جديد. ما تنساوش ديروا ابوني جيم لا فيديو. ما فهمتوا شي حاجه خليو لي كومونتير باش هكا نشرح لكم اكثر. and see you